إذا إكزرسيس 17 باج 26. إذا الإكزرسيس ديالنا كيقول on considérait l'égalité de x moins 3 égale à 3y plus 1. إذا هاد المتساوية كتساوي لنا هاد المتساوية. إذا recopier et compléter le tableau ci-dessus. إذا إعادة نقل الطابلو ومن بعد نكمله. إذا deuxième question, quelle valeur de x et y l'égalité de x moins 3 égale à 3 plus a est vrai. إذا إمتى كتكون متساوية جوج إكس ناقص 3 كتساوي 3 إكس زائد 1 فين بلاصة اللي كتاخد فيها القيمتين إكس و إكراك متساويين. إذا هادشي اللي غنشوفو إن شاء الله في ليكزارسيس ديالنا. إذا باش نخدمو واش خاصنا نديرو. إذا في هاد الحالة غادي نعوضو كل قيمة كل إكس في القيمة ديالها. إذا هنايا إكس كتساوي 6 غادي نعوضوها هي 2 ضرب 6 ناقص 3. إذا غادي نحسبو الضرب هو الأول هي 12 ناقص 3 وغادي تعطيني هي 9. مزيان. إذا غنوضع 9 ديالي هنا إكراك كتساوي 0 غادي نعوضها هي 3 نضربها في 0 زائد 1. إذا كتساوي 3 في 0 هي 0 زائد 1 كتعطيني 1. غنوضع 1 ديالي هنا. نفس الطريقة اللي درت مع العمليتين الأولتين مع القيمتين 6 و 0 غادي ندير القيم أخرين. إذا أنا نحسب مباشرة. عندي مثلا جوج مضروبة في إكس اللي هو جوج هي 4. إذا جوج في 4 جوج في جوج هي 4. 4 ناقص 3 كتعطيني 1. مزيان. إذا القيمة ديال إكراك كتساوي 1. 3 في 1 3 زائد 1 4. 5 مضروبة في جوج 10 ناقص 1 7. جوج مضروبة في 6 ها هي جوج إكراك مضروبة في 3 هي 6 زائد 1 هي 7. إذا هنا 3 مضروبة في جوج 6 ناقص 3 كتعطيني 3 و 3 مضروبة في 3 زائد 1 كتعطيني 10. مزيان. إذا السؤال الأول أنا بينت العملية بحالاش ودابا درت تطبيق عددي. غادي نمشي للسؤال الثاني. إذا السؤال الثاني اش كيقول لي يعني بور كيل فالور دو إكس إمتى كيكون القيم ديال إكس اللي كتكون فيها متساوية المعادلة دو إكس كتساوي 3 إكراك زائد 1. إمتى كيكونوا متساويين؟ إذا كيكونوا متساويين ملي كتكون كيساوي رقم 7. إذا إمتى فاش كيكون إكس كياخد رقم 5 كيكون إكراك كياخد رقم 2. إذا الجواب ديالي غادي نكتب. إذا الوقت قلنا اللي غادي الجواب أن إكس غياخد القيمة 5 و إكراك غادي ياخد القيمة ياش جوج. تخي بيان. دونك ننتقل للتمرين الموالي. إلا كنتي أول مرة كتشاهدني دير لي واحد لايك تحفيزي ما فيها باس غير برك على لايكات غير برك. ها تشجيعا لنا. Exercice 18. On multiplie 7 par 3. On ajoute 5 au produit. On retranchit le double de 10 au résultat. Puis on divise le dernier résultat obtenu par 2. إذا quel est le nombre obtenu؟ كي داير غادي نحسبها. دونك هنا غنسبق الملتيبليكاسيون. إذا قلنا اون ملتيبلي من بعد اجوتي. إذا غنسبق في الأول ملتيبليكاسيون من بعد غنسبق اجوتي من بعد غنسبق غوترونشير يعني ناقص غوترونشير من بعد غادي نسبق ديفيزي القسمة. إذا هادو هما العمليات. إذا العدد ديالي غادي يكون عندي ضرب عندي مجموع عندي ناقص واخيرا عندي القسمة. اخيرا الناقص وعندي القسمة. اذا شنو هما الاعداد اللي غادي يكونوا؟ اش قالوا لنا اون ملتيبليي 7 باغ 3. اذا 7 ملتيبليي باغ 3 بلس اون اجوت شحال 5 او برودوي. اذا بلس 5 اون روترونشيغ يعني موان لو دوبل. هنا عطاوني شوفوا هادو لو دوبل دو 10. لو دوبل دو 10 يعني جوج في 10 هي لو دوبل دو 10 جوج في لو 10. اذا غترونشيغ اذا نحيدو جوج ملتيبلي فوا 2
جوج multiplié fois 10. Ce dernier مالو puis diviser le dernier à 0. إذا le dernier هو le 10 غنديفيزيو على A2. إذا غنحسبو هاد لا ريزولتا. عندنا هنايا لو 15 بلس 5. هنايا عندنا موان، عندنا هنا فوا 2 ديفيزي باغ 2. إذا ضربنا في جوج وقسمنا على جوج غيبقى هو. إذا موان 10. إذا شحال غتعطيني هادي؟ هنا ماشي 15 مي هنا 21. إذا هي 26 موان 10 اللي كتعطينا هي 16. دونك لو نيميرو كي اوبتوني هو شحال؟ هو 16. إذا هذا هو الرقم اللي كنقلبو عليه هو 16. مزيان. إذا نمشيو ليكزيرسيس سويفون. إذا exercice 19 compléter le pyramide ci-dessus en suivant la règle. إذا لا ريغل اللي عطينا هي هادي. عطاونا 5 3 كتعطينا 15 يعني 5 ملتيبلي فوا 3 كتعطينا 15. إذا نطبقو هاد القاعدة باش نصاوبو هاد البيراميد. إذا البيراميد باش غادي نبدا حيت هنايا عندي البيراميد هذا هو البيراميد. إذا خصني شي عدد اللي نضربو في 3 باش يعطيني ياش 18 هو 6. إذا نكتب 6 دونك هنا 6 باش ندير 6 في 3 كتعطيني 18. عاوتاني البيراميد ديالي هو هذا مثلث. اذا باش نلقى العدد خاصني ندير ملتيبلي فوا 3. اذا 2 باش نبين لكم 2 ملتيبلي فوا 3 كيعطيني 6. 6 ملتيبلي بار 3 كتعطيني 18. اذا هنا 3 ملتيبلي في 1 3 في 1 كتعطيني 3. هنايا ما عطينيش انا ندير اللي بغيت. علاش؟ حيت هنا ما عطيكش شي واحد تحديدات انك دير شي رقم. ندير مثلا غير رقم 1. اذا 1 ملتيبلي في 1 كيعطيني 1. عاوتاني 1 ملتيبلي في 3 كيعطيني 3. و 3 ملتيبلي في 4 في 18 كيعطيني 54. اذا ساليت انا البيراميد ديالي. نمشي لإكزرسيس 20. Exercice 20 قالوا لنا l'air sec est constitué de 78,08% d'azote et de 20,95% d'oxygène et des gaz rares. إذا quel est le pourcentage de gaz rares contenu dans l'air؟ إذا اش خاصنا نديرو حنا؟ خاصنا نصاوبو المعادلة ديالنا. شنو هي المعادلة؟ إذا المعادلة ديالنا هو أن l'air sec air sec l'air sec كيساوي لونسومبل يعني المجموع كيساوي شحال 78 ديال ازوت فاصلة 08 زائد 20,95 ديال الاكسجين ديوكسيجين و ابري زائد ياش زائد لي غاز غار. اذا هذه هي المعادله اللي عندي. وانا كي غندير باش نعرف لي غاز غار هما اللي كنقلب عليهم. ولكن عندي انا ليغ سيك شحال كيساوي 100%. صافي. اذا ليغ سيك كيساوي 100%. اذا هنايا كتعطينا 100% موان. اذا غنقصو منها ياش الانصومبل ديال هادو. اذا هذا بلس هذا باش نتحصل على. اذا غنقص لونسومبل. اذا موان غنحز البارونتيز وغادي نكتب لونسومبل ديالي اللي هو 78.08 غنزيدو عليها 20.95. اذا هذاك الشيء اللي بقى ليا من 100% هو لي غاز غار. اذا كيساويو ليا لي غاز غار. اذا نديرو كالكول ديالكم نتوما. اذا لي غاز غار غادي نكتبوها بالاحمر هنا. دونك لي غاز غار اذا شحال كتساوي هي 100 موان
99.03. دونك لا ريزولتا ديال ليغار بما ان هادي راه 100%، بما هادي راه عندنا حنا 100% وهادي عندنا 100%، يعني حتى لو ريزولتا اللي غتخرج ليا فينا راه غتخرج باش ب 100%، غتخرج بورسونتاج. دونك كتعطيني شحال الريزولتا 0.97 باردون 97. فوالا اذا هذا هو لغة. كنشكرك على حسن التتبع ديالك للقناة ديالي، ما تنساش انك دير لي لايك، والمزيد من فيديوهات كندعوك انك تابوني عندي في لاشين سكويلا. ولا عجبك المحتوى ديالنا دير لينا واحد لايك تحفيزي وبارطاجي الفيديو مع الزملاء والاصدقاء ديالك. السلام عليكم.